السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم، سوف نتطرق فيه إلى الحرائق التي وقعت بولاية كاليفورنيا الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن إلى كل من هم مهاجرون مقيمين بأمريكا، سواء بولاية كاليفورنيا أو بولاية أخرى، هذا البرنامج بالطبع هو موجه لكم، وكذلك موجه للذين هم إن شاء الله مهاجرون جدد مقبلون على الهجرة إلى أمريكا، وكذلك الذين هم طارحون للتساؤل المهم عن مستقبل اقتصاد الولايات المتحدة في ظل الحرائق التي أصابت وشردت وحطمت وأشعلت اليابس والأخضر بالولاية الغنية بالولايات المتحدة، والتي لديها اسم معروف على مستوى الولايات الخمسين، ونؤكد على ولاية كاليفورنيا التي يعتمد عليها الاقتصاد الأمريكي بشكل كبير. إذن الجواب الذي سوف نجيب به هو يختلف من سؤال لآخر. أولا، بالنسبة للمهاجرين المقيمين بأمريكا سواء بكاليفورنيا أو بولايات أخرى سيتأثروا بتداعيات هذه الحرائق. أولا، لا يؤثر أو لا يتأثر المهاجرين الذين هم خارج الولاية، أي الذين يقيمون بولايات أخرى بأمريكا. كذلك بالنسبة للذين هم مهاجرون مقيمون بولاية كاليفورنيا، أي الذين هم بعيدون عن مكان الحرائق التي أصابت أجزاء من ولاية كاليفورنيا. ونؤكد بشكل كبير مدينة لوس أنجلوس، هذه المدينة تعتبر منطقة منكوبة بحكم أن حظها من تداعيات الحرائق هو الأخطر والأكثر ضررا بالولاية أي بالمدينة. وهناك أكيد مواقع أخرى أصابتها الحرائق بالولاية. هذه الحرائق سوف نسميها بكارثة العصر الجديد للولايات المتحدة الأمريكية، وهناك ضحايا، ونؤكد على مقتل وتشريد عدد من الأشخاص الذين هم يقيمون بمدينة لوس أنجلوس التي تعتبر من بين المدن الغنية بالولاية أي بولاية كاليفورنيا. أما عن الضحايا فقد فاق أكثر من 40 شخصا، وأكثر من 95 ألف شخص سوف نحسبهم من الذين أخذوا أوامر بإخلاء الموقع أو المكان أي المدينة. وكذلك بالنسبة للمباني التي حاصرتها الحرائق بلغت 12500 مبنى. ونؤكد بأن المهاجرين الذين هم مقيمون بكاليفورنيا بالضبط بالموقع المتضرر والضواحي أكيد سوف يتأثروا من هذه الكارثة لا محال، مثلهم مثل المواطن الأمريكي ابن البلد. وهذا أكيد لن يظل طويلا بحكم أن الحكومة الأمريكية أعلنت حالة الطوارئ القصوى لمعرفة أسباب الحرائق والإجراءات التي يجب اتخاذها والاشتغال عليها للحفاظ أولا على أرواح الأشخاص، وكذلك تدبير الشؤون الساري بها المفعول في حالة الطوارئ العامة، والتي تدخل في صلب تحديد الخسائر الاقتصادية وحجم الأضرار التي أصيب فيها ممتلكات الأشخاص المعنيين بالضرر، سواء كان مهاجرا أو مواطنا أمريكيا، لكي تجد الحكومة الأمريكية عائدا لتطويق كل ما هو يخدم الأشخاص المتضررين ما بعد هذه الحرائق. وحاليا لا زالت الأمور غير مسيطر عليها 100%، لأن الحرائق تعد الأعنف والأخطر في تاريخ الولايات المتحدة الأمريكية. وتقدر قيمة الخسائر والأضرار التي تأثرت بها مدينة لوس أنجلوس بولاية كاليفورنيا، هذا كتقدير فقط، وممكن للخسائر أنها تتضاعف فوق من القيمة التي سوف نقوم بسردها عليكم. ونؤكد على 280 مليار دولار أمريكي، هذا كتقدير فقط، ليس خسائر إجمالية أخيرة. ولا زالت الخسائر الاقتصادية مستمرة بولاية كاليفورنيا. ونؤكد بأن ولاية كاليفورنيا تعد من أكبر الولايات الأمريكية مساحة، وقد أصابت الحرائق مناطق مختلفة بالولاية، وحجم المناطق التي أصابتها الحرائق هو كبير، ومساحتها ليست بالصغيرة. بالنسبة للمهاجرين الجدد المقبلون على الهجرة إلى أمريكا، ولو أنكم لديكم وجهة إلى ولاية كاليفورنيا، نؤكد على المهاجرون الذين وجهتهم إلى الولاية السالف ذكرها ليس بالمشكل، ممكن أن تهاجروا للولاية، وأكيد على حسب المدينة التي أنتم سوف تهاجروا لها
ولاية كاليفورنيا، لأن هناك مدن متعددة بكاليفورنيا لم يصلها لهيب الحرائق. ليس هناك من مشكلة، وأكيد السلطات الأمريكية توجه كل من هم يعنيهم الأمر للدخول إلى مدينة بعينها بولاية كاليفورنيا إلى المكان المناسب بنظام. ليس هناك من مشكل، لأن هناك خريطة وأماكن متضررة، والسلطات تحسب ألف حساب وحساب لزوار ولاية كاليفورنيا. بالطبع قبل الدخول إلى المدينة وقبل الوصول إلى المطار الذي يعنى بالمدينة، وسوف نذكر لكم المطارات المعروفة بولاية كاليفورنيا وتعتبر مطارات دولية. من ضمن هذه المطارات أولا نبدأ بمطار لوس أنجلوس الدولي، ثم مطار ساكرامنتو الدولي، وهناك مطار أونتاريو الدولي، وهناك مطار سان خوسيه الدولي، وهناك مطار أوكلاند الدولي، وهناك مطار سان فرانسيسكو الدولي، وهناك مطار سان دييغو الدولي. وهناك مطارات بالنسبة لهذه المطارات التي ذكرناها لكم تعتبر من بين المطارات الدولية الكبرى، وهناك مطارات تتبع لهذه المطارات، وهناك مطارات صغرى بولاية كاليفورنيا نحسبها ب 12 مطار. إذن كل مهاجر جديد وجهته إلى كاليفورنيا فأنت على باب اختيار مطارات دولية تستقبلك على حسب المدينة التي وجهتك إليها. وأكيد المطار الدولي يعطينا مناطق متفرقة للمدينة باسمها، ونؤكد بأن مطار لوس أنجلوس هو الذي يعد المستقبل الأكبر والأكثر من بين المطارات المذكورة سالفا بولاية كاليفورنيا. هناك مطارات دولية تتبع لمطار لوس أنجلوس. هنا نؤكد على مطار سان فرانسيسكو ومطار سان دييغو. إذن بالنسبة للنقاط التي أشرنا لها هي تخدم المهاجرين المقبلون كمعلومة قبل السفر والهجرة إلى ولاية كاليفورنيا بالولايات المتحدة الأمريكية، في ظل المشاكل التي هي حالية بكاليفورنيا بفعل الحرائق التي ضربت الولاية. أما عن الاقتصاد الأمريكي، أكيد سوف يتأثر بفعل تداعيات حرائق ولاية كاليفورنيا، ونؤكد بأن هناك ولايات مجاورة لكاليفورنيا ودول ساهمت في مساعدة الولاية للسيطرة على هذه الحرائق، من ضمنها كندا والمكسيك. بل الأضرار التي ممكن أنها تصيب ولاية كاليفورنيا بالطبع تتعلق بالاقتصاد الزراعي والطاقة والتجارة الدولية والترفيه والسينما، ونؤكد على أكبر معلمة للسينما بولاية كاليفورنيا، وهنا نؤكد على هوليوود. ذلك ممكن لقطاع التكنولوجيا بولاية كاليفورنيا أنه يتضرر من تداعيات الحرائق التي ضربت الولاية. وأكيد سوف تتضرر العديد من القطاعات الاقتصادية بالولاية أي بكاليفورنيا، وهذا سوف ينعكس على ولايات أخرى، وهذا لا يستدعي من المهاجرين القلق، لأنه الوضع بالولايات المتحدة الأمريكية يظل مستقرا، لأن الاقتصاد الأمريكي قادر ويقدر على السيطرة على نظام الاقتصاد في البلاد وإعادة مساره إلى مسار اقتصاد ثابت ساري المفعول بدون أن يتضرر مستقبل الاقتصاد الأمريكي على العموم بالولايات المتحدة الأمريكية. وسوف أؤكد لكم هذا لكي يتبين لكم بأنه ممكن السيطرة على الاقتصاد الأمريكي رغم تداعيات حرائق ولاية كاليفورنيا. وسبق أن الولايات المتحدة الأمريكية أصيبت سابقا بكوارث عديدة بولايات مختلفة، والكوارث الطبيعية كذلك هي مختلفة، من ضمنها الأعاصير المدمرة، الثلوج، الزلازل، الفيضانات إلى غير ذلك من الكوارث المختلفة. وهذا لم يؤثر بتاتا على الاقتصاد الأمريكي وظل مساره منظم. نذكر من بين الولايات التي أصابتها الكوارث الطبيعية سابقا هناك ولايات سوف أذكرها لكم بأسمائها واللائحة طويلة. هناك ولاية تكساس، ولاية تينيسي، ولاية لويزيانا، وولاية كولورادو، وولاية مازوري، ولاية ميسيسيبي، وولاية نيفادا، ونيويورك، وولاية إلينوي، وولاية أوهايو، واللائحة طويلة. إذن معظم الولايات الأمريكية أصيبت بكوارث طبيعية مختلفة، ورغم هذا أمريكا ظلت شامخة باقتصادها. هذا للتأكيد بأن الاقتصاد الأمريكي قد يصاب بالضرر كما ذكرنا في قطاعات بأمريكا، وهنا نؤكد على ولاية كاليفورنيا
وممكن أن بعض الولايات الأخرى كذلك تصاب بانهيار في الاقتصاد، وهذا لا يستدعي القلق، والوضع يسيطر عليه في الأخير من طرف الحكومة الأمريكية، لأن الولايات المتحدة الأمريكية لديها القدرة لمواجهة هكذا كوارث. أما عن الحرائق التي أصيبت بها ولاية كاليفورنيا، هل ستؤثر على الهجرة والمهاجر؟ نؤكد بلا، وهذا سوف نعيده إلى السيطرة على الاقتصاد العام للولايات المتحدة الأمريكية. كذلك نفس الشيء، الهجرة لن تتضرر مثلها مثل الاقتصاد الأمريكي، وستظل الهجرة والمهاجر بعيدة كل البعد عن تداعيات متعلقة بالحرائق التي ضربت أكبر ولاية أو أكبر الولايات بالولايات المتحدة، والمسماة بولاية الأحلام ولاية كاليفورنيا. أتمنى أن تكون جميع النقاط واضحة، وأدعو الإخوة والأخوات المهاجرون بولاية كاليفورنيا أن تشاركونا ولو بلمحة مختصرة عن حياتكم بكاليفورنيا في ظل تداعيات حرائق التي أصابت الولاية. وشكرا لكم. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحنا لكم بالبرنامج واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق كأسئلة، وإن شاء الله سوف أجيبكم عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.